هي صح صاحبتي راسيل فالحين حدخل معاه هي الحين جنبي فراح نلعب نسولف طبعا. يعني أول شيء أول شيء ألو كيف ألو إيه أنت دخلت معاكي؟ شو لحظة أنت كتبت ألو ألو أيوة دخلتي معايا. أوكي فينك؟ زي ما قلت لك بيتك يلا الحين جايبة. دخلتي بيتك هاي هاي صوت اكتب ملاك اكتب ليون اكتب لا مين هاي شوق لا صاحبتي لا يون هذا صار من اول انا عارفه اي مالك يون نسويها ان شاء الله نسوي حفله ويجي ناس كثير ان شاء الله قولي يا رب. وانا كتبت ليون او ماي جاد انتي بعدي استغفر الله يعني صار انتي حاطه كف وجهك ماشي هذا شوفي عناد لحظه خليني البس لا تلبسي شعر كيف تلبسي كذا شعر وردي مع لا عادي كذا حد لازم يكون شيء متناسق. يوني تبي ما تحين او ماي جاد عادي وين اصور قولي عادي. طيب شوي اعطيك الشاحن طب جوالي كمان او ماي جاد ماي جاتش انا كذا اوكي فراح تصير الحين بس احط كود احط كود ادخل البيت تمام اصبر حطيت الكود اللي رانسي تعال يابا جوالك لحظه بكود تعالي يا ليانا مين قاعد الباب مفتوح لحظه دحين يا جماعه دحين بحط كود لحظه ما خدتش حاجه خلاص معي هديه. تعالي فين انا الحين جاي بيتك استني اليوم راح نسوي حفلة طب لحظة خليني أحط الكود يجعك إن شاء الله استغفر الله. لا جبت منافسي تسلمي وتسلمي مبالغ نلعب طيب نفس اللعبة ها؟ نلعب طيب نفس اللعبة بس يقولوا سؤال تعال بيتي لا استني يبغى بس كبير ونشغل لا لو صرت بيتي نشغل بلاك بينك ايوه كل بلاك بينك كثير حلو بشغل نفسي كلنا راح نكون صراحة راح نكون كبير تعال